السلام عليكم، عاملين ايه؟ الريفيو النهارده هيكون عن شامبو داندل ضد القشرة من انفينيتي. بس قبل ما اخش لكم في تفاصيل عن الشامبو وتجربتي معاه، لو دي اول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. بداية كده شامبو داندل انا كنت جايباه عشان طبعا عندي قشرة. فقلت جربت حاجات كتير غير داندل، شامبوهات تانية طبعا. بس ما لقيتش فيه نتيجة، فرحت للدكتور وكتب لي داندل، وقلت اجرب معاه واشوف الدنيا عاملة معاه ايه، مع انه مش رخيص خالص. انا كنت جايباه ب100، وطبعا اكيد دلوقتي غلي، ده الكلام ده من كام شهر، اكيد غلي طبعا. فما لقيتش من دندل اي حاجه الصراحه، يعني ما حسيتش ان هو بيشيل القشره، او حتى لو بيشيلها بشكل بسيط جدا جدا. فالصراحه ده خب املي فيه جدا، لان انفينيتي ماركة كويسة، وسمعت ان داندل شامبو كويس وبيشيل القشرة وبتاع، بس النتيجة عكس ده خالص. حتى لو هتلاحظوا ان انا العلبة لسه بأكملها، يعني ما خلصتش منه اي حاجة، لانه الصراحة ما عجبنيش خالص. اما لو انتوا عايزين تجربوه فهو ب100 جنيه، هو اكيد دلوقتي طبعا هيكون غلي شوية. والطريقة اللي بتحطوا بيها على شعركم ان انتوا بتاخدوا شوية من الشامبو، وطبعا بيكون الشعر مبلول، وتحطوها على الفروة وتفضلوا تعملوا زي مساج للفروة قد ما يعمل رغوة، وبعد كده بتشطفوه على طول. بس طبعا ما بتجيش خالص على أطراف الشعر، لأن هو بيسبب جفاف الشعر، وده طبيعي بيسببه أي شامبو بيعالج القشرة لازم يعمل ده. وده بيبقى علاجه ايه بقى؟ حاجة بسيطة جدا، تحطي بلسم على أطراف الشعر هتلاقي الدنيا تمام. بس تستخدميه بقى كم مرة؟ ممكن تستخدميه 3 مرات في الأسبوع بالنسبة للصيف، والشتاء حلو قوي مرة في الأسبوع، لأن طبعا كتر الشامبو بتاع القشرة أصلا كده كده اوريدي بيزودها. فدي كانت تجربتي مع شامبو داندل ضد القشرة من ماركة انفينيتي. يا ريت أكون أفدتكم. لو في حاجة تانية محتاجين عنها ريفيوهات قولولي في التعليقات.